يا أستاذ، أنا يعني مثلا هناك كلام واحد، يعني نوع كلام، الكلام العادي، يعني نحن نتكلم مهم. عن الأطعمة مهم. والأشربة مهم. والماء وهناك كلام يعني عالي. المراد من عالي يعني الكلام الذي يتعلق بالسؤالات الإنسانية الكبرى، مهم. مثلا مهم. من هو مهم. الإنسان، من أين جاء، مهم. من أين جاءت هذه الكون، هل مهم. هناك أي شخص أو الأشخاص يعني يتعلق بما وراء الطبيعة، metaphysical questions مهم. or this. مهم. فيعني الكلام مثلا نحن نقول الشعر العظيم مهم. هو يتحدث عن هذه الأسئلة، صح؟ مهم. والنصر الأيضا، مهم. وكذلك النصوص الدينية، يعني مهم. التوراة مهم. والإنجيل وويد مهم. لكتب مهم. الهندوس، والقرآن مهم. مهم. أوستا، يعني كتاب نبي إيران مهم. زرتشت عليه السلام، مهم. صح؟ فهذه الكلام يعني سؤالي كان متعلق بهذا، يعني مهم. هل نحن البشر كلهم متساوون؟ لو نحن متساوون في فهم الكلمات أو مهم. الكلام، فلماذا وقع الاختلاف في تفسير التوراة والإنجيل مم. والقرآن وأوستا؟ لماذا؟ مهم. مم. سؤال يعني من من بحثي العلمي أستطيع أن أقول مثلا بأن لعالم مثل ابن فورك برأيه عن رأيه إنها اللغة والكلام اللغة هي مفتاح لكي نفهم ونجاوب على الأسئلة الكبيرة عن مم. الكون والخلق مم. والمستقبل ومعنى والخالق الدهر يعني يعني لماذا يتحرك الأشياء في العالم يعني وكذلك راغب الإصفهاني أيضا يعني عن طريق اللغة وعن طريق تحليل اللغة وتدقيق العلاقات بين الألفاظ والمعاني. هذا هو الأسلوب المفيد لنا كناس لكي نفهم يعني كل هذه الأسئلة الكبرى. مثلا لابن فورك يعني بكتابه مجرد مقالات الأشعري، من كل ما نعرفه عن ما قاله الأشعري في الكلام، يعني هو كان يحاول أن يجاوب على هذه الأسئلة الكبيرة. وابن فورك في كتابه المجرد كأنه يريد أن يترتب بناء المعاني الأفكار ويصحح المعاني، وعن طريق تصحيح وتدقيق المعاني نستطيع أن يعني هذا هو الفهم. قصدي يعني ما هو الفهم لسؤال كبير؟ الفهم فهم اللغة والكلام الذي نستعمله لكي يصف السؤال الكبير. فمثلا فيتحدث فيكتب ابن فورك في كتابه عن علم الله، يعني من أكبر الأسئلة يعني ما هو علم الله؟ هل يكون علمه جزء من ذاته أو غير جزء من ذاته أو قديم مثله أم لا؟ فهذا يعني فكيف كان يتعامل ابن فورك مع هذا السؤال الكبير؟ إنه يقول إنه
معنى لفظ العلم كذا، ومعنى لفظ علم الله كذا. صح؟ فعن طريق اللغة وتحليل اللغة يستطيع أن يفهم الطالب يعني كيف يتفكر في سؤال كبير مثل هذا. يعني كأنه يريد ابن فورك ترتيب المعاني بين الخلق والرب، يعني وكل البناء خلق الله طبعا، ولكن المعاني كأنها موجودة من قبل الله، ويستطيع الإنسان أن يشارك بها، وإنها يعني من ناحية الحقائق. يعني ما هي الحقائق؟ يعني السؤال يعني الذي سألتها عن المواضيع العالية ونستطيع أن نسميها الحقائق. نعم. فما هي الحقائق؟ الحقائق هي يعني من ناحية ابن فورك مثلا معاني في أذهاننا التي خلقها الله، وللمتكلم بعلم الكلام أن يترتب ويصحح ويدقق بين هذه المعاني لكي يفهم الإنسان عن طريقها ما هي الأفكار الصحيحة، ويكون بالآخر أقرب إلى الخالق. شكرا لك، جزاك الله. على فكرة يعني هذا نستطيع أن نقارن بين هذا الأسلوب والأسلوب الأفلاطونية التي يعني الأفلاطونية إخوان الصفاء وجزء من ابن سينا وفكرة الفيض، يعني الفيض يعني من الله لتحت. هذا بناء نستطيع أن نقارن بين المعاني عند ابن فورك والفيض والعقل يعني عند الأفلاطونية الإسلامية. صح.